السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نشرح محاضرة جديدة بعنوان Acid and Base Lecture No 8. Objective Properties of acid and base. Acid and base are different by three main theories: Arrhenius theory, Bronsted and Lowry theory, Lewis theory, strong and weak acid and bases, and pH. History of acids and bases. In the early days of chemistry, chemists were organized physical and chemical properties of substance. منذ بداية فجر التاريخ والعلماء ينظمون مجموعة من الخصائص الفيزيائية والكيميائية للمواد. لذلك فقد قام العلماء بتصنيف والاختلافات بين الحامض والقاعدة. The different property categories: acid and base. Acid, sour taste, base, butter taste, reacts with carbonate to make CO2, reacts with fatties to make soups, reacts with the metals to produce H2, do not react with the metals, turns blue lemons pink, turns red lemons blue, reacts with the base to make salt water, reacts with the acid to make salt water, having the pH less 7, having the pH more 7. Arrhenius was the first person to suggest a reason why substances are in A or B due their ionization in water. يعتبر العالم أرينوس هو أولى العلماء الذين حاولوا أن يفسروا طبيعة الحامض والقاعدة وكذلك تحللها في المحلول المائي. Arrhenius theory, proposed in 1884 by 7th Arrhenius. An acid is a substance that contains hydrogen and produces H+ in aqueous solution. HCl gives H+ and Cl-. يقترح العالم أرينيوس عام 1884 بأن الحامض هو المادة التي تمنح أيون الهيدروجين في المحلول المائي. من خلال التفاعل التالي نلاحظ أن ال HCl في المحلول المائي يعطي أيون الهيدروجين زائدا Cl-. This is a solution that contains the OH groups and produces hydroxide ion OH- in aqueous solution. CaOH by 2 gives Ca+2 and 2OH-. لذلك يعتبر العالم أرينيوس أيضا أن القاعدة هي التي تمنح أيون الهيدروكسيل في المحلول المائي أيضا. من خلال التفاعل نلاحظ أن تفاعل ثنائي هيدروكسيد الكالسيوم يعطي كالسيوم، أيون الكالسيوم زائدا هيدروكسيد الكالسيوم. لذلك يعتبر العالم أرينيوس أن القاعدة هي التي تمنح أيون الهيدروكسيل في المحلول المائي، والحامض هو الذي يمنح أيون الهيدروجين في المحلول المائي فقط. Neutralization is defined as the combinations of H+ ions with OH- ions to form H2O molecules. H+ and OH- gives H2O. Limitation of Arrhenius theory. Water is essential. No explain acidity or basicity of no aqueous solvent, e.g. benzene. Basicity of ammonia no. OH- ion is no explain. Acidity of PF3AlCl3 no. H+ ion is not explained. تحتوي نظرية أرينيوس على الكثير من القصور والمحدودية، وذلك لأنها تعتمد على الماء والذي يكون محور أو ضروري للتفاعل، وكذلك لم تفسر وتشرح حامضية وقاعدية بعض المذيبات مثل البنزين. كذلك لم تشرح سبب قاعدية الأمونيا، وأيضا سبب حامضية الBF3 وAlCl3 لأنها تعتمد على منح أيون الهيدروكسيل بالنسبة للقاعدة ومنح أيون الهيدروجين بالنسبة للحامض. Bronsted and Lowry theory, proposed in 1923 by N. Bronsted and T. M. Lowry. Acid, any substance donating a proton H+. Base, any substance accepting a proton. النظرية الأخرى هي نظرية العالمان برونشتد and لوري ثيوري، حيث اقترح العالمان عام 1923 نظرية لتفسير الحامض والقاعدة، حيث تنص على أن الحامض هو المادة التي تمنح بروتون والقاعدة المادة التي تكتسب بروتون.
An acid-base reaction is the transfer of a proton from an acid to a base. أي تفاعل الحامض والقاعدة هو عبارة عن انتقال بروتون من الحامض إلى القاعدة. The complete ionization of hydrogen chloride HCl in water is an acid-base reaction. نلاحظ تفاعل ال HCl في المحلول المائي بالخطوة الأولى يؤدي إلى تكوين تفكك الحامض إلى أيون الهيدروجين زائدا أيون الCl، وهذا يطابق نظرية أرينوس عند تفاعلها في المحلول المائي. الخطوة الثانية انتقال بروتون من الحامض ال HCl ويتفاعل مع الماء H2O حتى يكون أيون الهيدرونيوم H3O+، وبجمع المعادلة الأولى والثانية فتصبح المعادلة الشاملة HCl زائدا H2O يؤدي إلى تكوين أيون الهيدرونيوم زائدا الCl سالب، وهذا يطابق نظرية برونشتد ولوري في تكوين الحوامض والقواعد، حيث ينتقل بروتون من ال HCl إلى القاعدة اللي هي H2O ويكون أيون الهيدرونيوم والCl. الأخرى فهي نظرية لويس proposed by G.N. Lewis. An acid is any species that can accept a share in an electron pair. A base is any species that can make available or donate a share in an electron pair. تتميز نظرية لويس بأنها تختلف عن نظرية العالم أرينوس وكذلك برونشتيد بأنه اعتمد على المزدوجات الإلكترونية، حيث قال بأن الحامض هو المادة التي تكتسب مزدوج إلكتروني من القاعدة. Lewis base an electron pair donor. Lewis acid an electron pair acceptor. Lewis acid and Lewis base adduct، حيث اعتمد بأن القاعدة هي المادة التي تمنح مزدوج إلكتروني والحامض هو المادة التي تكتسب المزدوج الإلكتروني. Bases electron pair donor. Species with the oxygen, nitrogen, halogen frequently have lone pair of electrons to share Lewis bases. إذن اعتمد العالم لويس على أن المزدوجات الإلكترونية الموجودة في الأكسجين والنيتروجين والهالوجين وأي جزيئة تحتوي على مزدوج إلكتروني زائد عن حاجتها تستطيع أن تعطيها إلى الحامض الذي يفتقر إلى المزدوجات الإلكترونية، حيث أن التفاعل التالي يوضح أن الماء اللي هو بيس يعتبر قاعدة يحتوي على مزدوجين إلكترونيين غير مشاركين بالتفاعل، وعندنا الحامض فهذا المزدوج الإلكتروني الزائد عن حاجة القاعدة سوف تنطيه للحامض اللي هو H+ يفتقر بالإلكترونات، وبذلك يعتبر الماء هو قاعدة والحامض يعتبر هو المادة اللي تكتسب المزدوج الإلكتروني من خلال هذا التفاعل. Weak acid and base. Acid and base strength is based on the extent of ionization that occurred when the substance is dissolved in water. تعتمد قوة الحامض والقاعدة على مدى التأين الذي يحدث عند إذابة المادة في الماء. Strong acid. Strong electrolytes completely ionize in solution. والحامض القوي هو الذي يكون إلكتروليت قوي، هو الذي يتأين تأين تام في المحلول. وتوجد 6 أنواع من الحوامض القوية ومن أهمها HCl, HBr, HNO3, HClO4, HI, H2SO4 dibrotic. أما الحوامض الضعيفة weak electrolytes partly ionized typically less than 5% in aqueous solution. أما الحوامض الضعيفة فهي التي تتأين تأين جزئي في المحلول وتقريبا أقل من 5%. ومن أهم هذه أنواع الحوامض الضعيفة اللي هي HF, H2CO3 و H3PO4, HNO2 و HBrO4. Strong bases. Strong electrolytes completely ionize in solution. وأيضا تتحلل القواعد القوية تحلل تام في المحلول وتعطي أيون الهيدروكسيد الذي يتفاعل مع الفلزات القلوية وفلزات الأتربة القلوية، ويعطينا مجموعة من القواعد القوية اللي هي هيدروكسيد الليثيوم وهيدروكسيد الصوديوم وهيدروكسيد البوتاسيوم والريبيديوم والسيزيوم وإلى آخره. Find weak acid and weak bases as weak electrolyte only partly ionize in aqueous solution.
we now can talk about their behavior in terms of an equilibrium that exists in solution. نقدر نعرف الحامض الضعيف والقاعدة الضعيفة على أنه يتحلل بصورة جزئية في الماء، وهذا يعتمد على ثابت. وحسب المعادلة التالية بالتفاعل أو المعادلة الأولى HI plus H2O gives A minus زائدا H3O plus P زائدا H2O gives B H plus and OH minus. إذن نقدر نربط هذه المعادلات بثابت. هذا الثابت نقدر نسميه KI و KB، اللي هو KI اللي هو الأسيد والKB اللي هو البيس. ومن خلال التفاعل التالي فإن الKI يساوي تركيز النواتج على تركيز المتفاعلات. إذن KI is the acid ionized constant. The larger the value of KI, the equilibrium position lay further to the right, higher H3O plus, greater exact of ionized strong acid. من خلال المعادلتين التاليتين difference between strong acid and weak acid. Strong acid completely ionized in solution gives H plus and A minus, and weak acid partly ionized in aqueous solution gives HI, H plus and A minus. راح نجي للكي بي. كي بي أيضا يساوي تركيز النواتج على المتفاعلات من خلال تفاعل البي زائدا الماء، أيضا تفاعل جزئي ينطينا البي اتش بلس زائدا او اتش ماينس. لذلك فإن الكي بي إذا كانت قيمتها كبيرة فراح تتجه نحو تركيز ايون الاو اتش اللي يكون هو الأكبر، وبالتالي فإن التفاعل يكون سترونج بيس. أيضا من خلال الجدول التالي نلاحظ قيم ال Ka بالنسبة للحوامض الضعيفة في درجة حرارة 25 درجة مئوية. أما الجدول الثاني فأيضا قيم البيس ionized constant at 25 سنتيغريد، أيضا درجة ال Kb بالنسبة للقواعد الضعيفة، وهذه الجداول للملاحظة فقط. أيضا نلاحظ distinguish between acidic base and neutral solution based on the relative ion الهيدرونيوم and OH minus. If H3O plus greater than OH minus, solution is acidic. If OH concentration greater than H3O minus, solution is basic. If H3O plus equal OH minus, solution is neutral. هذا كله إذا كانت في درجة حرارة 25. فإذا كانت التفاعل في درجة حرارة 25 إذن concentration of H3O plus equal OH minus ويساوي لنا 1 في 10 أس ناقص 7 مولاري. Auto ionization of water and Kw. Recall that water is amphoteric, can act as an acid or a base. يسلك الماء سلوك متذبذب، أي أنه يسلك سلوك أمفوتيري حامضي وقاعدي. Now consider a reaction between two water molecules. لذلك فتتفاعل جزيئتين من الماء، وهذا التفاعل يسمى التحلل الذاتي للماء، يؤدي إلى تكوين أيون الهيدرونيوم زائدا أيون الهيدروكسيد. This is called the auto-ionization of water. Heterogeneous equilibrium Kw يساوي لنا تركيز أيون الهيدرونيوم والأو اتش at 25 سنتيغريد. Kw يساوي لنا 1 في 10 أس ناقص 14. لذلك فإن Kw اللي هو كي ويتر في درجة حرارة 25 يساوي لنا 1 في 10 أس 14. لذلك في المحلول المائي إذا كانت درجة الحرارة 25 لذلك تركيز أيون الهيدرونيوم يساوي لنا تركيز أيون الهيدروكسيد ويساوي لنا Kw ويساوي لنا 1 في 10 أس ناقص 14. The pH scale logarithm scale of concentration H3O plus in solution. pH equal minus logarithm concentration H3O plus. إذن concentration H3O plus equal الأساس 10 مرفوع للماينس pH.
إذن يمكن تعريف ال pH هو الأس الهيدروجيني لمدى حامضية وقاعدية الهيدروجين، أو هو القيمة السالبة للوغاريتم العكسي لتركيز كتيون الهيدروجين أو الهيدروكسيد. لذلك فهذا القانون هو القانون المستخدم لقياس قيمة ال pH. pH is a unit of measure which describes the degree of acidity or alkalinity basic of a solution. It is measured on a scale of 0 to 14. The formal definition of pH is the negative logarithm of the hydrogen ion activity. pH equal minus logarithm concentration H plus. لذلك نلاحظ طلاب في أن قيمة ال pH نقدر نعرفها بأنها قيمة الحامضية وقاعدية معظم المحاليل، وهي مكونة من 0 إلى 14. هذا مقسم اللي هو حامضية وقاعدية المواد. لذلك فإن القانون اللي نحسب من عنده قيمة ال pH اللي هو ناقص اللوغ تركيز أيون الهيدروجين. pH value of a substance is directly relative to the ratio of the hydrogen ion and hydroxyl ion concentration. If the hydrogen plus concentration is higher than O minus, the material is acidic. نقيس قيمة ال pH وال pOH بالنسبة للتراكيز بصورة مباشرة من خلال إذا كان تركيز أيون الهيدروجين أعلى من تركيز أيون الهيدروكسيد فالمحلول حامضي. If the OH minus concentration is the higher than H plus, the material is basic. لذلك فإذا كان تركيز أيون الهيدروكسيل أعلى من تركيز أيون الهيدروجين فالمحلول هو قاعدي. 7 is neutral, less than 7 is acidic, greater than 7 is basic. إذا كان المحلول يساوي 7 فالمحلول متعادل، أقل من 7 حامضي، وأعلى من 7 هو قاعدي. طريقة نقدر نحسب ال pOH بالنسبة للمواد القاعدية، ف pOH يساوي ناقص اللوغ تركيز ال OH ماينس ويساوي لنا تركيز ال OH ماينس أيضا الأساس 10 مرفع للأس ناقصا pOH. وأيضا إذا كان تركيز أيون الهيدروكسيد عالي فإن تركيز ال pOH قليل، وذلك لأنه ال pOH يساوي لنا ناقص اللوغ، فهاي الإشارة السالبة تعني عكس تركيز ال OH. لذلك فإن لازم نحفظ قانون مهم اللي هو pH زائدا pOH يساوي لنا 14. إيش وقت عندما تكون درجة الحرارة 25 سنتيغراد. لذلك فإن هذا القانون مهم، نقدر من عنده نطلع قيمة ال pH أو قيمة ال pOH اللي يساوي لنا 14. An even more precise way of determining pH is to use a pH meter. pH meter هو عبارة عن جهاز لقياس حامضية وقاعدية المواد، وكلكم طلاب قستوا وشفتوا هذا الجهاز بالمختبر من خلال مجموعة من المحاليل في تجربة العملي ال pH meter. فإذا كانت المحاليل أكثر من 7 فهو المحلول قاعدي، وإذا كانت 7 هو محلول متعادل، وإذا كانت أقل من 7 فهو محلول حامضي. لذلك فإن ال pH meter هي مقياس دقيق لمدى حامضية وقاعدية المواد. الأمثلة التالية توضح طريقة حساب ال pH من خلال القوانين بصورة مباشرة. What is the pH of strong base 0.1 normal NaOH؟ يريد تركيز ال pH ومنطينا تركيز ال NaOH القاعدة القوية 0.1. قلنا القاعدة القوية تتحلل في الماء بصورة تامة إلى Na زائد NaOH. لذلك فالمعطى هو تركيز القاعدة، إذن تركيز ال OH اللي هو 0.1. طبق بالقانون KW يساوي تركيز الهيدروجين وتركيز الهيدروكسيد ويساوي لنا 1 في 10 أس ناقص 14. عندنا تركيز ال OH معلوم، إذا نطلع تركيز ال H، ومن خلال تركيز ال H نطلع قيمة ال pH وتساوي لنا القيمة الأساس 10 ويساوي لنا 13. المثال التالي What is the concentration of HCl with a pH of 1.35؟ هنا عندنا يريد تركيز ال HCl أيضا والمعطيات ال pH يساوي لنا 1.35. عندنا
البي اتش، لذلك تركيز الهيدروجين يساوي لنا 1/10⁻⁵ اللي هو الأساس 10، لذلك تطلع القيمة 0.45 مولاري. المثال الثالث أيضا what is the pH of solution of 0.1 مولاري ethanoic acid Ka is 1.7 multiply 10⁻⁵ مول سنتيمتر تكعيب. من نشوف Ki معناته هذا الحامض ضعيف، نطبق القانون. إذن هو يتأين الإيثانويك أسيد يتحلل بصورة جزئية، ينطينا آيون الهيدروجين والخلات. Ki يساوي لنا تركيز النواتج على المتفاعلات. إذن Ki نطبق تركيز آيون الهيدروجين والخلات اللي هو نفس الشيء متساوين مرفوع للأس 2، ومنطينا تركيز الKi فنطبق بالقانون. إذن هنا الطرفين في الوسطين يطلع لنا تركيز آيون الهيدروجين بجذر الطرفين، نطلع القيمة تطلع لنا قيمة تركيز آيون الهيدروجين، ومن خلالها نطلع قيمة البي اتش اللي تساوي لنا تركيز ناقص اللوج تركيز الهيدروجين، ويساوي لنا البي اتش 3.38. والأمثلة